أود اليوم أن أروي لكم قصة حياتي. عندما كنت طفلة صغيرة كان العالم من حولي هادئا وبسيطا، حتى جاءت ذلك اليوم الذي قلب كل شيء. اقتحم الجنود منزلنا في منتصف الليل، دخلوا بأسلحتهم وصرخاتهم ملأت أركان البيت. أغلق الباب بقوة خلفنا وأجبرونا على ترك كل شيء. كانت الأيدي ترتجف والدموع تملأ عيون أمي وأبي، ونحن صغار لا نفهم ما الذي يجري. وضعونا في حافلة صغيرة دون أن نعرف إلى أين نحن ذاهبون. فقد كنا نغادر منزلنا. كل ما عرفناه وكل الأماكن الذي كان يعانق طفولتنا بات مجرد ذكريات في ذلك الصباح. بعد أن غادرنا المنزل في ذلك الصباح لم نعد نرى شيئا مألوفا. كانت الحافلة تسير ببطء ونحن صامتون، كل واحد منا يغرق في أفكاره. لم أكن أعرف أن هذا سيكون بداية سنوات من الغربة. لم أكن أدرك أن طفولتي ستستغرق بهذه الطريقة. عبرنا الحدود الإيرانية ووضعونا في مخيمات مؤقتة. كل يوم كان مليئا بالسؤال: متى سنستقر؟ هل سنجد مكانا ندعوها وطنا؟ كانت الأيام تمر مثل الظلال باهتة، ونحن نبحث عن معني جديد للأمان بعيدا عن الأرض التي فقدناه. ومع مرور الأيام بدأنا نتأقلم عن الحياة الجديدة. كان كل صباح يشبه الآخر في رتباته، لكن شيئا ما في أعماقنا كان يتغير. تعلمت أن أرى في عيون الناس هناك أشخاصا مثلنا يحملون ذات الخسارة والأمل. ببطء بدأت أتعلم لغة جديدة وأصنع صداقات بسيطة مع الأطفال المخيم. ومع كل خطوة كنت أخطوها كنت أرى أن تلك الرحلة رغم قسوتها زرعت في داخلي قوة لم أكن أعرف أنني أمتلكها.